باخد قد ما بقدر قبل ما يروح. الجو مش لطيف بالمره. رايس طالع معها في رائعه، فعم بستعمل الجراجويت. هيك بتكون صورة الهيرو شوت بتاعتي للبلو اوت. لما تكون مغيمة هاي شغلة كثير منيحة. الشمس هلا معطي ضوء كثير صافي كثير حلو. وصلنا هلا على منطقة بآيسلند اسمها جراندايزر، مش عارف اللي هو هي الاسم تحت، وما راح احكي الاسم، ما راح احاول احكي الاسم. اسامي المناطق هون صعب كتير، انا مش فاهم كيف بيحكوها هيك. وين ما بتطلع في كومبوزيشن، بتطلع على شمال في كومبوزيشن، بتطلع على اليمين في كومبوزيشن. بس هاي شغله على فكره انا تعلمتها مش سهله بالمره. يعني لا تحط مثلا اشياء بالباك جراوند، تحط اشياء بالفور جراوند، بدك وقت، بدك صبر، ومع الجو كيف بتغير كل دقيقه صعبه. ما تفكروا ايسلند اللي بيروحوا عليها الواحد بيقدر يصور صور بكل بساطه. اللي بيروح على ايسلند بده يكون صبور، بده يكون دارس المنطقه اللي هو فيها، عارف شو بده يصور، عارف شو راح يحط بالكومبوزيشن، وعارف شو بده يحط بالباك جراوند والفور جراوند. فما تفكروا اللي بيروح على ايسلند خلاص راح يصور له 100 صوره ويكون خلاص ختم التصوير. الموضوع مش هيك بالمره. الموضوع كتير اصعب من يعني انا ما كنتش متخيل لهالقد صعب الموضوع. حبيت افرجيكم المنظر الرائع هاد، لو بتطلعوا حوالي رائع. والغيوم اللي وراي الصراحه مش كتير بوينت اوف انترست، بس يمكن على لونج شاتر ممكن استعمل 10 ستوب فلتر. حاول قد ما اقدر بسرعه اخذ الصور اسرع ما يمكن قبل ما يصير الجو اسوء. الضوء ممتاز، معطيني سوفت لايت على الكنيسه، ومعطيني سوفت لايت على الانفراستراكشر، وشايف الديتيلز والليدنج لاينز. عندي كم من كومبوزيشن ببالي رح اخذهم وبفرجيكم الصور. طبعا اكيد رح تعرفوا وين انا بايسلند لما افرجيكم هذا الجبل المشهور اللي وراي. انا بهاي المنطقه اللي اسمها اللي مكتوب بديش احكي اسمها. منظر خرافي، جبل رائع. رح افرجيكم هلا الكومبوزيشن على السريع. وين عم بصور الووتر فول، عم بصور الجبل بنفس الصوره على وايد انجل لينس 16 to 35 على 16 ملم. راح استخدم 10 ستوب فلتر عشان اصفي المي واعطي افرجي الموشن. راح افرجيكم هلا الكومبوزيشن وبتشوفوا الصوره هلا. وصلنا تقريبا بنصور فوق 9 ساعات 10 ساعات هالكمين. بس ايسلند رائع. ايسلند عبارة عن بلد يعني بالسيارة كل 5 دقايق بتلاقي لك كومبوزيشن بدك توقف وتصوره. في وراي كومبوزيشن بفكر اخده بعدين ونحن نازلين. لو بتشوفوا هذا الريفر اوكي، ممكن يكون عشان فيش هوا كتير فالمي هادي، فممكن اخذ لي ريفلكشن للجبل. هاد انعكاس او الريفلكشن على المي. اوكي وهي هلكنا. اوكي الريفلكشن كنت عم بقول لكم عنه الكومبوزيشن هاد. هلا بتشوفوا هي الكومبوزيشن اللي كان ببالي. هو الصراحه مش هالشيء الجديد شايفه من قبل الصراحه، بس حابب اخذ هاي كلاسيك شوت. شوفوا راي. بدها صوره ولا بدهاش صوره؟
هذا الكومبوزيشن هلا رح اخده، رح احط الترايبود واصوره، رح اخذ لي اكثر من كومبوزيشن. حاول ازيد شويه اشياء بالفور جراوند، حاول اخذ كلير ريفلكشن، حاول ممكن بلاك اند وايت. في عندي اكثر من فكره، اكثر من كومبوزيشن صراحه. رح اقعد احط الترايبود واخذ صور وافرجيكم اياها. إذا عندكم أي أسئلة وحابين تعرفوا أكثر عن التصوير أو عن الرحلة أو عن أي سؤال بخص الفوتوغرافي، أنا جاهز إني أجاوب أسئلتكم، وأنا جاهز إني أساعدكم. وأكيد ما تنسوا to like subscribe على اليوتيوب channel, follow me on Instagram. تصبحوا على خير.